Your account. Enjoy. Thank you so much for your support. 50. If you have any 50. questions, you just give us a 50. holler. I'll be here all day. My name's Fade, by the way. It's good to see you again. هسه ذني شقد؟ هذني 305، 200 اعتقد. Later, man. هنا ذني. Cheers. تمام، هسه حصلت مطرقة ثور. بعد ابدي برحلتي الجاية اللي هي الجزيرة. اوكي، هسه اعتقد وصلنا هذاك. طيب نشيل الخطية. هسه نلبس ملابسنا. بعد شو احتاج؟ الجنطة ما احتاجها. ليش بعد اكو بيها شي؟ نظارة. حزام. هاي بس خلينا نعطي علاج. درجة حرارة طبيعية. ما معقول هذا المونستر هنا. كوكب السالفة. أتمنى ما يواجهه. شوف والله طيرنا. ما نلعب وسم هنا أيضا. خل اقول لهم. لا. ذكرني بلعبة سكايرم. حلو التمثال. okay، انا اتذكرت هذا المعبد. مجرد جبال وهالجام، ما اعتقد اكو شيء، لان هو بس المشي هنا. انا رايح لقبل هذا متيت ما لحقت، ما مشيت بيه وايد لان ما لابس شي هاي بدل الثلج. شفته ما اغلبه ماكو شيء، مجرد. اعتقد وصلنا، هاي هنا خلينا نطبق. ثيابك هنا. ذاك زومبي. توقعت ما كنا زومبي. okay، لازم اكون حذر. 400 طلقة. اسمع صوت من وراي. هذول على الجبل، والله ما اخاف منهم، ما يصلوا لي. شنو اجى هذا؟ لين جاني؟ ننطفى. خرب حظك. هذاك زومبي زلك هنا اوقع. الله عليك. هاي غالية هاي. بس بمكان اخوذه؟ هاي سهلة. هسه شكله كمل. لا ما اعتقد اكو شيء. ما اقدر اصعد منها اعتقد. يلا بعدين ارجع لها. بس اريد اشوف الدرج وينه. اوه مطر الدنيا. مات درج منها يمكن. هسه خرب حظكم. هذا كله غايات وايد ذولا. خلص طلقي. الافضل اتفاداهم. لحظة شو اختفى؟ حظك. خليني اروح اشوف هذا اول مره بعدين ذاك. اعتقد هو ذاك النهائي، بس خليني نشوف هذا ذيك مره تجربه ما قدرت اوصل له. المفروض انها ما تقضي على كيف. وراي كلش. بس اعتقد اطيح بحضنه. خرب حظك. فك مني يا اخي يا اخي. ذاك الثاني همينه. وين البوابة؟ ما اعتقد يقدرون يوصلوا لي اذا اروح للبوابة. صديق كذي بكنك عليه اكيد. هاي البوابة للاسف عندي. ماكو شي يفتحها بس منطقة الثوب. طبعا خل الغي التأشيرات ذني حتى ما يضوجنا. ان شاء الله ما لها داعي. شنو هذا؟ شنو الوضعيات اللي اخذتها؟ ها راحت منطقة الثور. صدام واحد. okay شوف شو عندنا هنا. بالحالة ممكن يظلمه، ما احتاج حراري. بس هذا شلون نوصل له؟ شوف الدرج. ايمن او ايسر. اكو هنا loot. اي هذا ال loot بس يعني نوعا ما هي اهم شيء الاستكشاف. ها هذا سعره غالي اعتقد هذا، بس ليش ما اقدر؟ اي تمام اخذه. هنا ايش عندنا؟ طلق بيولف 50 cal. اي ليش ما ياخذه؟ okay شو يتاخر الى ياخذ، ما اعرف ليش بيه. شوف هنا ايش عندنا. انا ما احب المتاهات. okay يعني ما اقدر اصعد منه، يعني هاي انزل ما اصعد. بس شنو الضوء هذا؟ هاي بعدين نشوفه. هذا المكان جيت منه، وهذا الباب مسدود ما اقدر افتحه، يعني بقالي حل واحد. هذا الممر ايش عندنا هنا؟ ما عندنا شي. هاي شنو ذا؟ وقع موت. خطر هاي. خطر. خل احاول. لا تمام، هاي كذلك. انا ما احب هيك شيء اشياء، اريد اكون سهلة اللعبة، هي اللعبة وما هيك شيء. انا ما لاعب Tomb Raider ولا لاعب Uncharted، ليزي لعبة يعني survival استكشافية، بس هيك شيء ما اعرف. okay شنو هذا الدرج؟ هذا نفسه بس انا كنت جوا. ما اشوف هسه انا شنو هذا. ماكو شي هنا، ما تنفتح. هنا شكو. مسدس اكيد، يعني غباء واحد يشمر روحه منه، لان الموت هو المصير المحتوم. okay شدنا هنا. انا المفروض اخلي علامة على كل مكان رحت له. ها شنو هذا؟ الموسيقى هاي تخوف. هسه اجى وقت او لا ما اجى وقت بعده. شغل ليلي واحتوي بنفسك. لعبة رعب هاي. اي هذا طريق. شو بالضبط شو اسمه؟ استخدم لا افضل. انا ايش ماني بي بس شفت دق قبل فتحت ترى انا هيك بي سوالف. okay ليش ما صعد؟ اتوقع الظاهر لازم اوصل للقمة. بس شلون؟ هي متاهة، متاهة هي عشان okay اعتقد منا منا ومنا ما اعرف. خلي هنا علامة، ما كنت بحذف العلامة. هسه شنو؟ هاي منا مسدود. وقفت. ماي هذا؟ اي ها هاي الدنقة بالقاع تذكرتها. okay هسه لازم اقمص على هاي الجهة. تذكرت هسه قمت اربط، بس ليش هيجي درجة حرارتي بدأت تقل لان سبحت. راح اموت طبعا، المفروض ما اسبح. يلا امشي انا المقصد استكشفت اللي اريده. ها هاي الدقمة مو؟ ما اعتقد اذا اقمز اقدر اروح من هذا. ايه وصلت. oops هاي وين تودي؟ اموتين قبل ما افكر بالموضوع. okay لهنا وكافي. مجرد لا دير بالك. قلبي. okay هسه نصعد. شو السالفة؟ ما اتذكر انا قد صعدت، نزلت قصدي. Okay هذا الممر الرئيسي. صادني دي. لا شنو هذا؟ مجرد ما مرات دهاليز. يعني انا في غنى عنها، ما اعتقد راح تساهم لي بشي. بس انا اريد اندل مكان الرجعة. هذا وين يأدي؟ okay هنا شو عندنا؟ دم بدا يقل. هو انا ميت ميت، بس هي اهم شي التجربة. اصلا ما عندي مساحة. ها okay نرجع ادراجا. شغل الضوء. هاي عدوي الحرارة الليل وهيك. شو السالفة؟ مو لهالدرجة. بس هسه okay تمام. هسه شنو؟ وانا ميت. لا لا حرامات. حموت. اهم شي قدرت اطلع. على العموم ذاك المكان ما اعتقد بيه شيء يعني كثير الدهشة، مجرد الضفة الثانية. انا شنو نزلت عليه الفصاحة ما اعرف شنو السبب. مكان شوية اثري تاريخي. okay بس نشوف نلقي نظرة. وانا ميت بس خليني اشوفن. لا هواي شفت. ماكو شي، مجرد بناية. هسه خلينا ننتحر، هسه ننتحر. كانت رحلة جميلة، بس هو هذا وبالتالي نستمسلم من أرض الواقع.